النهائي راح يصير قطر والاردن. زين احنا شندوس؟ لا لا لا، نشجع قطر. قطر شو بالله؟ قطري قطر. لا هيش، لا مو قطر استاذ، نشجع الاردن. اي الاردن هم قريبة علينا وجيراننا. والله الاردن. لا لقيتها، السبت لعبة ريال مدريد وجيرونا، جيرونا تفوز على ريال مدريد وبرشلونة تفوز على غرناطة ونقلل الصدارة. اي برشلونة. نحكي.